أول كذبة صدقتها في حياتك إن الفشل هو اللي بيكسر الناس. أغلب الناس عمرهم ما اتكسروا بسبب الفشل، هم اتكسروا لأنهم هربوا قبل ما يعلمهم أي حاجة. كل مرة كنت بتتراجع عشان ما تتحرجش أو مأجل خطوة عشان خايف تغلط، كنت فاكر إنك بتحمي نفسك، لكن اللي حصل إنك كنت بتسلم عقلك ببلاش. الخوف مش بيطلب منك حاجة، هو بيكتفي إنه يقنعك إن لسه مش دلوقتي. في شاب اسمه آدم، ذكي، بيقرأ كتير، بيتفرج على فيديوهات تطوير الذات، وعنده أحلام أكبر من سنه. المشكلة إنه كان مقتنع إنه أول ما يبدأ لازم ينجح، وده كان أول فخ. الخوف من الفشل هو أول فشل، والمصيبة إن اللي هزم آدم ما كانش أول فشل ليه، كان أول هروب منه. إنه اعتبر كل غلطة حكم نهائي على قيمته. أول مشروع فشل فيه قال لنفسه واضح إن ده مش طريقي. أول رفض قبله فسره إنه دليل إنه أقل من غيره. كان بيتعامل مع كل تجربة كأنها محكمة مش معمل تجارب، وده الخطأ اللي بيقع فيه معظم الناس. العقل الكسول بيحب الأحكام السريعة لأنها بتوفر عليه ألم المحاولة التانية. لما تقول أنا فاشل بتقفل القضية، ومش بتضطر تواجه احتمالية إن المشكلة كانت في الطريقة مش فيك. لو كملت للنهاية هتكتشف إن أخطر سجن في حياتك اتبنى من جملة كنت فاكرها بتحمي كرامتك. آدم ما كانش بيخسر لأنه بيغلط، كان بيخسر لأنه كان بيخلط بين النتيجة وهويته. لما تربط قيمتك بالنتيجة، أول هزيمة هتمسح اسمك، لكن لسه في خدعة أعمق بتخلي ناس أذكياء يعيشوا عمرهم كله في مكانهم. الخدعة دي بدأت من المدرسة. اتعودت إن الإجابة الصح تكسبك التقدير، والإجابة الغلط بتجيب لك إحراج. مع الوقت عقلك اتبرمج على إنه يحافظ على صورته مش يوسع قدرته. آدم كان بيختار الحاجات اللي يضمن ينجح فيها. أي تحدي احتمال يفشل فيه كان يأجله أو يتهرب منه. شكله شخص عاقل، من جوه كان بيدير حياته بمنطق موظف أمن مش بمنطق مستكشف. ودي الحقيقة اللي ناس قليلة بتشوفها. الإنسان مش بيتطور لما يقرر اللي بيعرف يعمله، بيتطور لما يحتك باللي لسه مش بيعرف يعمله. وكل احتكاك جديد هيطلع منه بخدوش. كل محاولة بتحمي فيها صورتك بتسرق جزء من مستقبلك. النجاح اللي بيحافظ على غرورك غالباً بيقتل إمكانياتك. لكن المشكلة مش في الخوف من الغلط، المشكلة في الشخص اللي بيغذي الخوف ده كل يوم من غير ما تحس. الشخص ده مش إنسان، هو النسخة اللي في دماغك اللي عايزة تبان كاملة طول الوقت. كل ما تيجي تبدأ حاجة جديدة تسمع صوت بيقولك استنى شوية، اتعلم أكتر، اجهز الأول، لما تبقى مستعد ابقى اتحرك. الصوت ده شكله حكيم، لكنه أخطر نصاب نفسي ممكن تعيش معاه، لأن الحقيقة مختلفة تماما. الجاهزية الكاملة عمرها ما بتيجي، والإنسان بيتعلم وهو بيتحرك. آدم فضل شهور بيجهز لمشروعه، وفي نفس الوقت ناس أقل منه خبرة بدأوا، غلطوا، اتعلموا، سبقوه، وهو لسه بيجمع معلومات. في حقيقة كمان، التأجيل أحيانا بيكون مجرد اسم شيك للخوف. الكمال هو القناع الأغلى اللي بيلبسه الخواف. لكن دي مجرد بداية القصة، لأن اللي هتكتشفه بعد كده إن الفشل نفسه بيتحول لسلاح، والناس اللي بتعرف تستخدمه بتبدأ تخرج من اللعبة كلها بطريقة تخوف الباقيين. بعد ما عرفنا إن الكمال مجرد قناع للخوف، السؤال: ليه ناس بتقع نفس الوقعة وتقوم أقوى، وناس تانية بتقع مرة واحدة وتفضل مكانها؟ الإجابة مش في قوة الشخصية، الإجابة في طريقة قراءة السقوط. آدم أول ما يفشل كان بيدور على متهم، مرة يلوم الظروف، مرة يلوم الناس، ومرة يلوم نفسه. في كل الحالات كان بيضيع أهم حاجة، الدرس. في استنتاج لازم يتقال بوضوح: الفشل ما بيجيش علشان يثبت إنك ضعيف، هو بيكشف المكان اللي لسه محتاج يتبني. الناس اللي بتتقدم مش أذكى من غيرها، هم بس بيتعاملوا مع كل فشل كأنه تشخيص لوجود مشكلة مش شهادة وفاة. كل فشل بتدفنه بسرعة هترجع تعيشه مرة تانية. لكن لسه في ديناميكية أخطر، لأن دماغك نفسها عندها طريقة ذكية تخليك تكرر نفس الغلطة وتفهمك إنك بتتقدم.
الغلطة اللي بعد كده مش في الواقع، الغلطة في تفسيرك للواقع. آدم بعد كل محاولة كان بيعيد كتابة القصة. لو خسر يقول أنا أصلا ما كنتش مهتم، ولو خاف بيقول أنا بستنى الوقت المناسب، ولو انسحب يقول أنا بختار راحتي. العقل بيكره الإحساس بالعجز، فيبدأ يصنع مبررات تخليك تنام مرتاح حتى لو صحيت بعدها لقيت الدنيا خربانة. وده أخطر نوع من الخداع، لأن الكذب على الناس ممكن ينتهي، إنما الكذب على نفسك بيتحول لعادة. من بره شكلك منطقي، من جوه انت بتعيد ترميم نفس السجن كل يوم. أول ضحية لأي كذبة بتقولها هي النسخة اللي كان ممكن تبقى عليها. لكن في قوة أكبر من أي مبرر، قوة بتخليك تشوف الحقيقة حتى لو جرحت غرورك. القوة دي اسمها المسؤولية. مش مسؤولية بمعنى جلد الذات، مسؤولية بمعنى إنك تبطل تدور على شماعة. لما مشروع آدم فشل للمرة الثالثة حصل أول تغيير حقيقي. لأول مرة ما قالش مفيش حظ، وما قالش الناس مش فهماني. سأل سؤال مختلف: أنا عملت إيه خلى النتيجة دي تحصل؟ السؤال ده بسيط لكنه مرعب، لأنه بينزع منك حق الضحية وبيمنحك مسؤولية التغيير. من اللحظة دي بقى يشوف الأخطاء قبل ما يشوف الأعذار، بقى يراجع قراراته بدل ما يراجع نوايا الناس. وده الفرق بين شخص بيعيش رد فعل وشخص بيقود حياته. طول ما عندك مبرر مش هيبقى عندك سيطرة، لكن المسؤولية لوحدها مش كفاية، لأن في قوة تانية بتمنع أغلب الناس من التقدم حتى بعد ما يعترفوا بأخطائهم. القوة دي اسمها إدمان الأمان. آدم بدأ يفهم أخطائه، لكن كل ما يقرب من خطوة كبيرة يرجع لمنطقة الراحة. مش لأنه جبان، لأن دماغه متبرمجة تفضل في المألوف حتى لو المألوف مؤلم. الغريب إن الإنسان ممكن يدمن الفشل لو كان الفشل ده متوقع. النتيجة المعروفة أحياناً بتبقى أريح من النجاح المجهول. عشان كده تلاقي ناس تفضل سنين تشتكي من نفس الشغل ونفس العلاقات ونفس الظروف، لكن ترفض أي خطوة تغيير حقيقية، مش لأنهم عاجزين، لأنهم اتصالحوا مع الفشل. في حقيقة بتقول الحرية مش لحظة شجاعة، الحرية سلسلة طويلة من القرارات الغير مريحة. أكتر سجن مريح هو السجن اللي أقنعت نفسك إنك اخترته، لكن من هنا اللعبة هتتغير بالكامل، لأن المرحلة الجاية مش هتتكلم عن الفشل، هتتكلم عن السيطرة. وليه الشخص اللي بيتعلم من فشله بيبدأ يخوف الناس اللي عمرها ما خاض. اللي فات كشف إن أكبر سجن هو الأمان، وإن أخطر إدمان هو تكرار المألوف. لكن السؤال الحقيقي دلوقتي: إزاي تحول كل ضربة أخدتها إلى قوة؟ آدم بطل يهرب من أخطائه وعمل حاجة غريبة، بقى يسجل كل محاولة فشل، مش علشان يجلد نفسه لكن علشان يفهم النمط. بعد فترة اكتشف إن المشكلة ما كانتش في الحظ، كانت في قرارات بتتكرر بنفس الشكل، وردود فعل ثابتة، وخوف بيظهر في نفس اللحظة كل مرة. لما بدأت الصورة تتجمع الفشل بقى خريطة، كل وقعة كانت بتكشف نقطة مظلمة في شخصيته. الناس اللي بتنتصر مش لأنها أقل سقوطا، هي بتنتصر لأنها أسرع في قراءة أسباب السقوط. الخطأ الغير مراقب بيتكرر كأنه أول مرة. ومن هنا بدأ آدم يكتشف إن أصعب معركة مش مع العالم، أصعب معركة مع النسخة القديمة اللي جواه. النسخة القديمة ما بتموتش بسهولة. كل ما آدم يقرر يتغير كانت ترجع تقول له ارجع للي تعرفه، ما تغامرش، الناس هتضحك عليك لو فشلت. الغريب إن الإنسان ساعات بيدافع عن شخصيته القديمة حتى لو كانت هي السبب في تعاسته، لأن الهوية بتدي إحساس بالأمان حتى لو كانت هوية ضعيفة. عشان كده التغيير الحقيقي مش إنك تضيف عادة جديدة، التغيير الحقيقي إنك تسمح لجزء قديم منك يموت. في استنتاج مهم: أحياناً أكبر خسارة في حياتك هي إنك تحافظ على نفس الشخص اللي كنت عليه من سنة. اللي بيحاول ينقذ هويته القديمة بيضحي بمستقبله الجديد، لكن لسه في اختبار أخير، اختبار بيفصل بين اللي فهم الكلام واللي هيغير حياته فعلا. آدم وصل للحظة ما بقاش فيها بيسأل هفشل ولا لأ، بقى يسأل لو فشلت هتعلم إيه؟ السؤال ده قلب قواعد اللعبة، لأن الخوف فقد سلاحه. الإنسان اللي ما بقاش شايف الفشل نهاية بقى صعب السيطرة عليه،
لا رأي الناس يوقفه، ولا سخرية حد تكسره، ولا تأخير النتيجة بيحبطه. في حقيقة بيهرب منها أغلب البشر. الفرق بين الشخص العادي والشخص الاستثنائي مش إن واحد منهم شاطر، الفرق إن واحد بيعتبر السقوط إهانة والتاني بيعتبره تدريب. من اللحظة دي آدم ما بقاش مستني الثقة علشان يتحرك، الثقة نفسها بقت نتيجة للحركة. الشجاعة مش غياب الخوف، الشجاعة إن الخوف يبقى آخر اختياراتك. وفاضل خطوة واحدة، الخطوة اللي هتحدد إذا كنت هتقفل الفيديو زي ما فتحته ولا هتقفله وإنت شخصية جديدة. لو وصلت لحد هنا يبقى في احتمال إنك بدأت تشوف نفسك بشكل مختلف، مش لأن الكلام قاسي، لأنك شفت قد إيه كنت بتدي للفشل سلطة أكبر من حجمه. الفشل عمره ما كان العدو الحقيقي هو إنك تسمح لأول هزيمة إنها تحطمك، والأول رفض إنه يحدد قيمتك، والأول خوف إنه يختار طريقك. في ناس هتخرج من الفيديو ده وهترجع تعيش بنفس الطريقة، وهتفضل تستنى اللحظة المثالية والظروف المثالية والنسخة المثالية من نفسها. الفشل لا يهزم أحد، ما يهزم الإنسان هو اتفاق سري مع الخوف. ولو أنت من الناس اللي كملوا للنهاية، اكتب في التعليقات إيه أكبر فشل غير طريقة تفكيرك. شارك تجربتك، لأن وعيك ممكن يختصر سنين على شخص لسه في بداية الطريق. ولو شايف إن الرسالة دي تستحق توصل لحد لسه بيهرب من أول سقوط، شارك الفيديو معاه. ساعات فكرة واحدة بتغير مصير كامل. بحبكم. سلام.